أنت ما شاء الله أستاذ والدكتورة في اللغة العربية وأستاذ في الأدب، صح؟ وأنت ما شاء الله تتعلق بالفلسفة اللغة، وأنت تمر بهذه الأشياء وأنت تدرس. فأنا سؤال آخر يتعلق بهذا العنوان، يعني معنى الكلمة والكلام، صح؟ له أبعاد عديدة، صح؟ عندما نتحدث عن الكلمة العظيمة، يعني مراد الكلمة العظيمة الشعر العظيم والنثر، صح؟ وهكذا الشعر العالي أو النثر العالي. هل يمكن لجميع البشر أن يكونوا متساويين في فهم الكلام، في فهم هذا الكلام العالي؟ مثلا رومي هو شاعر عظيم وكلامه يعني كلام عالي، صح؟ فهل أنا وأنت وهذا وهذا نحن متساويين في فهم ما يقول هذا الشاعر في كلامه العالي؟ هل يمكن هذا؟ نحن متساويين؟ برأيي نعم، يعني برأيي نعم، وبرأيي إنه خذ مثلا اللغة العربية كعبر التاريخ وعبر القانون، كانت ومن ناحية ما زالت، لأننا نتحدث الآن في كراتشي في اللغة العربية، ما زالت لغة يشاركون فيها عدة شعوب العالم وعدة يعني أفراد العالم في عدة مكائن يعني بالعالم كلها. لهذا السبب يعني لا يوجد شرط بأنك عليك أن تكون عربي، يعني عربي الأصل، لكي يفهم ويستمتع ويفهم يعني شعر جلال الدين الرومي مثلا. يعني طبعا شعر مولانا باللغة الفارسية، ولكن الفارسية أيضا يعني نفس يعني الفارسية أيضا يعني كاللغة مبسوطة يعني في عدة يعني أماكن العالم وغرب آسيا. ف ماذا كان يقول مثلا من ناحية الفارابي الفيلسوف أو عبد القاهر الجرجاني العالم النحوي الذي كان يعني الفارابي كان ببغداد وكان أصله من آسيا. عبد القاهر الجرجاني بقرقان بالإيران. ماذا كان يقول في هذا الموضوع؟ إنه المعاني مشتركة، المعاني الكلام مشتركة بين كل شعوب العالم، والألفاظ تختلف. وعند عبد القاهر يعني هو كان يريد أن يكتب تفاصيل التفاصيل العملية الذهنية عند كل إنسان بأي لغة عندما يفهم هذا الإنسان ويستعمل لغته وألفاظه. فمن هذه الناحية ممكن للكل أن يفهم ويتعامل مع آليات اللغة، والشرط الوحيد التعليم. يعني الشرط الوحيد التعليم، ليس يعني غير يمكن، لا نستطيع أن نجد عالما في العربية ولا الفارسية الذي يقول إن آليات الآداب والشعراء مفتوحة للكل بدون دراسة أبدا. أبدا. يعني عدة سنوات دراسة وفهم غرائب الكلام وغرائب المفردات والدراسة إلى آخره، ولكن الإمكانية، القوة
قوة الفهم موجودة عندنا الكل. صح.